بوم بوم، السلام عليكم. وصلنا للقالب رقم 2، يعني l'astuce رقم 2 في ال plan ديال المعادلات من الدرجة الثانيه. كاينين بعض المعادلات كما قلنا ما تحتاجش انك دير فيهم دلتا، داكشي علاش تبع معايا بطل. الا كان شنو هو بعدا؟ اول حاجه، شنو هو a وشنو هو b وشنو هو c؟ a هو 1، b هو المضروب في x يعني ناقص 3 ها هو، و c هو هذا اللي célibataire بطل هو ناقص 4. كنمشي ماشي بحال l'astuce numéro 1 كتجمعهم، لا، كتمشي اش كدير؟ كدير a ناقص b زائد c، عقل، ناقص b على زائد c. a كتغومبلاسيها ناقص هي، b كنغومبلاسيها، c كنغومبلاسيها. ملي كنخشي هادشي في calcul كيعطيني zéro. ندوزو بطل، اش كتعني الا كان هادشي ده كامل zéro؟ كتعني بان الحل الاول هو ناقص 1 والحل الثاني هو ناقص c على a. الحل الاول هو ناقص 1 والحل الثاني هو ناقص c على a. عوض لينا c شحال؟ ناقص 4 مع ناقص يعني هي 4 ها هي، و a شحال؟ هي 1. 4 على 1 بطلية 4. donc مجموعة الحلول S كتساوي لي ناقص 1 4. إلا فهمتي ليا ال plan الله يرضي عليك، نخليك مع هذا المثال هذا، خدموا وخلي ليا في les commentaires، غادي نشوفهم كاملين ان شاء الله وبحوله. ما تنساش دير save لهذا ال reel هذا باش يبقى عندك وقت ما احتاجيتي.